في قرية صغيرة تتناثر بيوتها الطينية بين الحقول، وتحيط بها أشجار النخيل من كل جانب، ويمر في وسطها جدول ماء ضيق يسقي الأراضي. ولد ونشأ حسن. كان شابا في أوائل العشرينات، قوي البنية، طويل القامة، أسمر اللون بفعل شمس الحقول، وذو عينين تلمعان بالطموح والقلق معا. كان حسن يعمل مع والده في الزراعة منذ صغره، يعرف متى تبذر الحبوب ومتى تسقى الأرض ومتى يحين وقت الحصاد. كان يخرج مع الفجر يحمل فأسه على كتفه، ويعود مع غروب الشمس ويداه مليئتان بالطين. ورغم أن الأرض كانت تعطينا القوت اليومي، إلا أن العائد المادي لم يكن يكفي. الفقر كان يلاحق الأسرة، يضيق عليهم حياتهم ويكتم أنفاسهم. كان حسن يرى شباب القرية الذين سافروا إلى الخليج أو بعض الدول العربية الأخرى، وكيف عاد بعضهم بعد عام أو عامين بمال وفير، اشتروا به أراضي وبنوا بيوتا حجرية بدل الطين. كان ينظر إليهم بحسرة ويقول في نفسه: لماذا أبقى هنا أسير الحقول الضيقة؟ لماذا لا أجرب حظي في الغربة مثلهم؟ وذات يوم جلس حسن مع صديقه سالم تحت شجرة التوت الكبيرة في طرف القرية. كانا يتحدثان عن أحوال الحياة. قال حسن وهو يزفر بعمق: إلى متى يا سالم سنظل نزرع ونحصد ولا نرى سوى الفقر؟ انظر إلى فلان، عاد من السفر واشترى أرضا جديدة، وفلان الآخر فتح متجرا كبيرا، ألسنا مثلهم؟ أجابه سالم: الرزق بيد الله يا حسن، الغربة ليست كما تظن، فيها مشقة وذل، قد تعود بالمال وقد تعود مكسورا. لكن حسن لم يسمع إلا صوت طموحه. كان يرى أن السفر هو طريق الخلاص من هذه الحياة الضيقة. عاد حسن إلى بيته في تلك الليلة، وجد أمه جالسة قرب موقد صغير تطهو الطعام البسيط للأسرة. جلس بجوارها وظل صامتا لحظة، ثم قال: أماه، أفكر أن أسافر، لم أعد أتحمل هذه الحياة، أريد أن أبني مستقبلي، أن أغير حالي. نظرت إليه أمه بقلق: الغربة يا بني نار تحرق القلب قبل الجسد، الرزق عند الله، فاصبر وارض بما قسمه الله. لكن حسن أصر: لقد ضاقت بي الأرض هنا، سأجرب ولن أندم. وفي تلك الليلة لم يغمض له جفن، ظل يفكر في المستقبل بين خوف ورجاء. كان يسمع همسات قلبه: الغربة صعبة، لكن ماذا لو كانت هي طريقي للرزق؟ بدأ حسن منذ اليوم التالي يسأل عن فرص للسفر. ذهب إلى المدينة أكثر من مرة، ودخل مكاتب السفر التي تملأ الأزقة. كان يسمع وعودا براقة: ستعمل براتب كبير، ستعيش حياة كريمة، سترجع غنيا. وكلما سمع هذه الكلمات اشتعلت نار الطموح داخله أكثر. لكن داخله كان هناك صوت آخر، صوت أمه، وهي تقول: أي مال بلا كرامة لا خير فيه. وقف حسن ذات مساء على حافة قريته، ينظر إلى الأفق البعيد حيث تغرب الشمس خلف الجبال. أخذ نفسا عميقا وقال في نفسه: سأغامر، ربما أعود بخير كثير، وربما تكون الغربة مدرسة تعلمت فيها درسا لا ينسى. وهكذا بدأ طريق القرار، طريق لن يعرف نهايته إلا بعد أن يذوق مرارة الغربة بكل تفاصيلها. منذ أن حسم حسن أمره، صار يسعى بجد لإيجاد فرصة سفر. كان يذهب إلى المدينة المجاورة كل أسبوع تقريبا، يدخل مكاتب السفر التي يملأها ضجيج الشباب الباحثين عن مستقبل أفضل. في كل مكتب كان يجلس رجل أنيق خلف مكتب خشبي، يلقي بكلمات منمقة عن الرواتب العالية والعيش المريح في بلاد الغربة. دخل حسن ذات صباح إلى مكتب سفر معروف. استقبله رجل قصير الطامة، ممتلئ الجسد، ذو بطن بارز، يرتدي بدلة لامعة تفوح منها رائحة العطر النفاذ. ابتسم الرجل ابتسامة واسعة وقال: أهلا بك يا بني، أنت تبحث عن فرصة سفر، أليس كذلك؟ أجاب حسن بحماس: نعم، أريد أن أعمل وأكون نفسي. قال الرجل وهو يلوح بيده كمن يملك مفاتيح الرزق: لا تقلق، لدينا عقود عمل في الخليج، راتب ممتاز وسكنا مريح ومعاملة كريمة. ستعود بعد عام واحد بحقيبة مليئة بالمال.
كانت الكلمات تتساقط على قلب حسن كالمطر على أرض عطشة. أحس كأن حلمه يقترب. سأله: وما المطلوب مني؟ أجابه الموظف: فقط جهز جواز سفرك وبعض الرسوم الإدارية، والباقي علينا. عاد حسن إلى قريته وهو يفكر في كيفية جمع المال المطلوب. لم يكن يملك سوى قطعة أرض صغيرة ورثها عن والده. جلس مع أمه وأخته وأخبرهم بالأمر. دمعت عين الأم وقالت: أترضى أن تبيع أرض أبيك؟ هذه قطعة من دمائنا وعرقنا. قال حسن بحزم: يا أمي، الأرض قد تعطينا قوت يوم، لكن الغربة قد تجلب لنا مستقبلا كاملا. سأبيعها وأعود بما يعوضنا أضعافها. وبالفعل باع الأرض وجمع المال. كان قلبه يتأرجح بين فرحة الحلم وخوف المجهول. جاء يوم السفر. في صباح غائم تجمع أهل البيت حول حسن. كانت أمه تبكي بصمت وهي تمسك بيده كأنها لا تريد أن تفلتها. قالت له: اذكر الله في غربتك ولا تنسى الصلاة. تذكر دائما أن أي مال بلا كرامة لا يساوي شيئا. ابتسم حسن محاولا إخفاء توتره. لا تقلقي يا أمي، سأعود إليكم بخير. ركب الحافلة متجها إلى المطار والقلب يضج بمشاعر متناقضة: حماس، خوف، وحنين. كانت نظراته معلقة على قريته من نافذة الحافلة حتى اختفت عن الأنظار. في المطار كان الزحام شديدا. مئات الشباب مثله، كل منهم يحمل حقيبة صغيرة وأحلاما كبيرة. جلس بجانب شاب اسمه محمود. تبادل الحديث عن المستقبل. قال محمود: أخي سافر من قبل وعاد بمال وفير. أظن أن الطريق أمامنا مفروش بالخير. ابتسم حسن رغم قلقه. نسأل الله التوفيق. وعندما صعد إلى الطائرة لأول مرة في حياته شعر وكأنه يطير بأحلامه نحو السماء. جلس بجانب النافذة ينظر إلى الغيوم البيضاء وقلبه يخفق بشدة. كان يتخيل نفسه بعد عام يعود بملابس جديدة، يشتري أرضا أكبر ويبني بيتا من الطوب الأحمر بدل الطين. لكن في أعماق قلبه ظل صوت أمه يهمس: الغربة نار لا تطفئها الأموال. وصل حسن إلى الدولة الجديدة مع غروب الشمس. كان المطار ضخما، الأضواء فيه تلمع كأنها نجوم على الأرض. استقبله رجل بدين بوجه متجهم، يرتدي ثوبا أبيض مكويا بعناية. اقترب منه وقال: أنت حسن؟ أنا كفيلك، سلم جواز سفرك. ناوله حسن الجواز ببراءة وهو يظن أن الأمر إجراء طبيعي. لم يكن يعلم أن هذه اللحظة ستكون بداية رحلة طويلة من المعاناة. خرجوا من المطار مع الكفيل. ركب سيارة فاخرة، لكنه شعر أن الهواء ثقيل وكأن الحرية غابت عنه منذ أن ترك جوازه في يد غريب. في الطريق أخذ الكفيل يتحدث بلهجة آمرة: غدا تبدأ العمل، لا أسئلة ولا نقاش، هنا النظام واضح. أومأ حسن برأسه صامتا، لكنه في داخله شعر أن شيئا ما ليس على ما يرام. وصل إلى سكن العمال، غرفة صغيرة مكتظة بالأسرة الحديدية، رائحة العرق والحر تضرب الأنفاس. ألقى حقيبته الصغيرة على سرير قديم وجلس متعبا. أغمض عينيه وهو يردد: اللهم اجعلها رحلة خير ولا تجعلني أندم. لكن قلبه كان يهمس بخوف لا يزول. ربما بدأت رحلتي نحو درس لن أنساه ما حييت. استيقظ حسن في صباح اليوم التالي قبل أن يشرق نور الشمس. كان صياح الديك يختلط بأصوات العمال الذين يتحركون داخل السكن الضيق. لبس ملابسه البسيطة التي جلبها معه من قريته وغسل وجهه على عجل، ثم خرج مع بقية العمال إلى مكان العمل. ركبوا شاحنة قديمة مكتظة بالبشر يتمايلون داخلها مع كل حفرة في الطريق. جلس حسن بين شباب من جنسيات مختلفة، بعضهم يضحك ليتناسى مرارة الغربة، والبعض الآخر صامت كأنما يحمل فوق رأسه جبالا من الهموم. حين وصلوا إلى موقع العمل وقف الكفيل بوجهه المتجهم وصوته العالي يقول: هنا ستعملون، كل واحد يعرف ما عليه، لا أريد شكوى ولا اعتراض. نظر حسن حوله فإذا هو أمام ورشة ضخمة للبناء، آلات صاخبة، غبار يملأ الجو، وأشغال شاقة لا تنتهي.
استلم حسن أدواته وبدأ العمل. كان يتوقع أنه سيعمل في وظيفة أسهل كما وعده مكتب السفر، لكنه وجد نفسه يحمل الطوب والحديد تحت شمس حارقة، يتصبب العرق من جبينه وظهره يئن من الثقل. مع نهاية اليوم اجتمع العمال في السكن يتحدثون عن رواتبهم. جلس حسن بينهم متحمسا لسماع موعد صرف راتبه الأول. أحدهم قال: الراتب الذي استلمناه أقل مما كنا نتوقع. تسارعت دقات قلب حسن فأسرع يسأل: كم استلمتم؟ أجابه رجل خمسيني: أقل من نصف المبلغ الذي اتفقنا عليه. لم يصدق حسن أذنيه. هرع في اليوم التالي إلى الكفيل وقال: سيدي، هذا ليس المبلغ المتفق عليه، وعدوني في بلدي براتب أكبر. ضحك الكفيل بسخرية وقال: وعدوك؟ هذه مشكلتك أنت. هنا هذا ما ستأخذه. إن لم يعجبك عد إلى بلدك، لكن جوازك عندي. كانت كلمات الكفيل كخنجر يغرس في صدره. تراجع حسن إلى الوراء مذهولا، ثم عاد إلى عمله بصمت وهو يحاول أن يخفي دموعه. في تلك اللحظة أدرك أن حلمه الذي حمله عبر البحر تحول إلى كابوس. جلس في المساء يكتب رسالة قصيرة لأمه: أنا بخير يا أمي، لا تقلقي، الأمور مختلفة قليلا عما توقعت، لكني صابر. أخفى الحقيقة عنها فلم يشأ أن يثقل قلبها بوجعه. مرت الأيام وكل يوم كان أشبه بجبل يحمله على كتفيه. كان يعمل 10 ساعات أو أكثر، وفي نهاية الشهر يستلم راتبا لا يكفي حتى لإرسال جزء صغير منه لأسرته. وكلما حاول أن يطالب بحقه قبله الكفيل بنظرات قاسية وصوت غليظ: إياك أن تفتح هذا الموضوع مرة أخرى، أنت هنا لتعمل فقط. لم يكن حسن وحده في المعاناة، كان هناك عشرات من العمال مثله، كلهم وقعوا في نفس الفخ. لكن الخوف كان يكمم أفواههم. كانوا يتهامسون في الليل: ماذا نفعل؟ لا نملك جوازاتنا، لو اعترضنا سيطردوننا بلا شيء. أما حسن فقد كان قلبه يغلي بالظلم، لكنه كان يتمالك نفسه. كان يقول في سره: اللهم أعن على الصبر، إن لم أستطع أخذ حقي فلا تجعلني أضيع ديني وكرامتي. وذات يوم بينما كان يحمل الطوب على كتفه شعر بدوار شديد فسقط على الأرض. هرع إليه بعض زملائه، أما الكفيل فلم يحرك ساكنا، بل قال ببرود: دعه يستريح قليلا ثم ليعد إلى عمله. تلك اللحظة كشفت لحسن أن الكفيل لا يرى فيهم إلا آلات تعمل، لا قلوبا تنبض ولا أجسادا تتألم. في الليل وهو مستلق على سريره الحديدي في السكن أخذ ينظر إلى السقف المتصدع ويقول لنفسه: هل كنت مخطئا حين تركت أرضي وأهلي؟ كنت أبحث عن المال، لكنني وجدت نفسي أبيع كرامتي. أغمض عينيه والدموع تحرق وجنتيه. لم ينم تلك الليلة، ظل يتقلب بين أفكاره، يتذكر وجه أمه ونصيحتها: أي مال بلا كرامة لا خير فيه. وكان يعلم في قرارة نفسه أن هذا لم يكن إلا بداية سلسلة من الصدمات التي تنتظره. إلى اللقاء في الجزء الثاني. وختاما، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.